السلام عليكم ورحمة الله. كيف تكون تلاوتك مؤثرة؟ هنتكلم بإذن الله سبحانه وتعالى عن حاجة من أهم الحاجات التي تهم كل قارئ أو أي حد بيستخدم صوته، ألا وهي التدريب. الصوت عامل زي العضلة، كل ما هتدربه كل ما هيبقى لين معاك وتعرف ان انت تستخدمه. لكن لو انت ما بتدربش صوتك كويس، عامل زي واحد راح صالة كمال أجسام وراح شايل مثلا 100 كيلو مرة واحدة، اكيد بيجيله مزق. فكذلك اللي ما بيدربش صوته اول ما بيخش الصلاه بيحاول يطلع شويه او يعلى شويه، بيلاقي صوته شرخ. ليه؟ لان هو مش متعود، مش مدرب صوته كويس. طيب اتمرن ازاي؟ القراءه، ان انت تقرا، ولكن اول ما تبتدي تقرا بطبقه يعني واطيه شويه، طبقه هاديه، وبعدين بعد شويه اما صوتك تحس ان هو سخن شويه تبتدي تعلى شويه، تبتدي تعلى شويه، تبتدي تعلى شويه، لغايه لما تحس ان انت جبت اخر طبقه عندك، وبعدين تنزل تاني. يعني تبدا مثلا بسم الله الرحمن الرحيم، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. تقعد تقرأ بهذه الطبقة مثلا 5 دقائق 10 دقائق لحد ما تحس ان انت صوتك سخن شوية، بعدين تبتدي تعلى في الطبقة شوية. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. حسيت ان الطبقة دي معاك خلاص استقريت عليه شوية، ممكن تعلى شوية كمان. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. هكذا يبقى كثرة القراءة طبعا بطبقات مختلفة هو ده اللي بيدي عمق لصوتك، هو ده اللي بيضرب صوتك كويس. لكن تبقى مش متعود على القراءة أو بتقرأ بتراجع بصوت منخفض أو من غير صوت خالص، كده أنت يعني ما بتدربش صوتك. فمن الطبيعي جدا ان انت لما بتخش الصلاه بتحس ان انت صوتك بيشرخ على طول، بتتعب بسرعه. ليه؟ لان انت مش مدرب صوتك كويس. والحاجه دي احنا بنشوفها في القراء الكبار، خاصه لما بيجوا قراءه تجويد بتلاقيهم بيبداوا بطبقه يعني واطيه شويه، وبعدين بيبتدي يعلى واحده واحده، مع انه اصلا بيبقى متدرب قبل القراءه. التدريب برضه على القراءات المجوده، تسمع كتير المشايخ اللي هم بيجودوا وتحاول ان انت تحاكي، برضه دي حاجه كويسه للنفس وللصوت. طبعا القرآن الكريم هو افضل حاجه انت تدرب بيها صوتك. ممكن مثلا لو بتحب الابتهالات برضه من الحاجات الكويسه برضه للصوت، الاذان برضه من الحاجات الكويسه للصوت. المهم ان انت تدرب صوتك كل يوم، لازم تدريب للصوت كل يوم. ولكن احذر ان انت في الايام الاولى ان تطلع طلعات جامده عشان صوتك برضه يعني ما يشرخش. ممكن 2 3 4 لحد ما تحس ان انت صوتك ابتدى يصفى شويه، وبعد كده ممكن تبتدي يعني تجيب طبقات اعلى شويه. دي كده تدريبات الصوت. في تدريبات برضو عامه بتنفعك عند القراءه، منها مثلا ان انت تفتح فمك كانك بتتثاءب، ومنها برضو ان انت تدرب لسانك. ممكن اللسان يكون متيبس شويه، فانت تجيب لسانك وتحاول تزق بيه اعلى الحنك، وبعدين شويه تاني اسفل الحنك، وبعدين شويه تاني تجيبه يمين شويه تزق بيه، وبعدين لليسار مره اخرى. وطبعا خلي بالك الحاجات دي تعملها في مكان لوحدك عشان ما حدش يشوفك ويقول الشيخ اتجنن ولا حاجه. من التدريبات برضو الكويسه المفيده قبل القراءه ان انت تحاول تشد هذه المنطقه، منطقه الرقبه، تحاول ترجع رقبتك كده لورا شويه، من يمين شويه لورا شويه، لحد ما تحس ان المنطقه دي اتشدت. ولكن يعني ايه، ما تشدش جامد عشان برضو ما يحصلش فيه يعني مشكلة في هذه المنطقة. يعني بتشد كده بطريقة يعني خفيفة. دي برضو من الحاجات اللي بتفيد قبل القراءة. يبقى تدرب صوتك كتير بقراءة القرآن الكريم. احنا عارفين ان انت بتراجع، ولكن المراجعة بصوت منخفض ده ليس تدريبا للصوت. يبقى لابد ان انت تدرب صوتك بقراءة القرآن الكريم كل يوم. تبدأ بطبقات متوسطة، تعلى شوية تعلى شوية، وبعدين تنزل تاني. ولكن زي ما قلنا احذر ان انت تعلى مرة واحدة عشان صوتك ما يشرخش. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما جهلنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.